الصنف هذا يا اخي يتعارك هو معارض، تعارك مع الحكومه، معناها كي تقول لي ما يا يجاوبكش. ولدي هو لا، مازال مش فاهم اللي هو رئيس، هو normalement لازم يعملها هذيك. يلعب في القصر، شايخ بالبيوت، يتفرج في تصاور سي العابدين ولا بالحق. هاي voilà، انا جايين. لا، لا. كورة مو صحافه. لا. هاو حسبها علينا يا لا، طارق. هاو كيفاش الجديد. وما حكاش على الفنانين اللي تشدت في الحبس وما خرج شيء. هو je crois ما يعمل شيء، هو يظهر لي يقولوا له يعمل. انا حسب رايي المرزوقي مهمته اللي هي بالكمية في القصر، شوية حمص، شوية هذا. سامحني، عايش خويا، عايش خويا. كيف ما تحب. عايش خويا. اما هذا. انا نقول انا حسب رايي هذا ما نحاولش، خاطر برشا ما عمل شيء، نساوه في القصر باش نذكروه عام 2020، باش نقولوا tiens مش كان عندنا رئيس في كركاس نلقاو كيلو بنسوق في زوي عيانه كان شجرة شجره. لا لا، غلط غلط لطفي، خاطر هذاك قدر. ما فهمتش كيفاش. تحكي عليه. لا لا، مثال وقت واعمل كل شيء. لا، عايش خويا، عايش خويا. تقول لي معناتها معارض يبندر الرئيس. لا لا، ها مش هكا. مش معارض. ما شنو بالضبط؟ ما عرفتش شنو. شفت كيفاش ضايع لطفي؟ ما ضايع. مش معارض. شنو هي؟ مو سياسي. حزب المؤتمر من اجل الجمهوريه. انت وين توا يا لطفي؟ انت وين؟ انت وين؟ مش عارفين رواحكم. انت وين تو؟ انت وين تو؟ انا والله رايح فيها معاكم جملة واحده. انت شكون؟ انت اللي وين؟ انت اللي وين؟ انت اللي وين؟ انت مع المرزوقي. انت مش فاهم حتى شيء. بل انت مع المرزوقي، ايش مازلتوا تعملوا غادي تو؟ سامحوني لحظه. مع المرزوقي صارت. طارق كحلاوي، مدير معهد الدراسات الاستراتيجية تابع لرئاسة الجمهوريه. تبع الرئاسه، معناها تبعكم الحمص الجبن اللي به. هذاك قدر قدر قدر. لا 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 لا. سياسي. لا لا لا، غير صحيح. لا لا، غير صحيح. لا لا. مونتاج مونتاج، قص. الجمهور مش محايد. مش لازم يقص. الجمهور مش محايد. الجمهور مش محايد. حتى معنى الكلام هذا. يعطيك الحمص. لا لا يا لطفي. معناها غدوه نسكروا الحمص الكل. يا لطفي، ضحك الناس ما يسالش، اما تطيح قدر هذا ما سجلت بها حتى حاجة جديده. فماش كم حتى شيء جديده، حتى شيء. برسولية قدام شعب تونسي، فما كمل في الحصار ولا؟ الرئيس هذاك، الرئيس هذاك. والله ما تجاوبني. كل شيء، كل شيء بالمشاكل بتاعه، بالمشاكل بتاعه. فما جبن، فما حمص. يخليك انت كلطفي العبدلي كي تخرج لبرا بقدرك. شكون يخليني بقدري؟ هو لا لا، هو كمنظومة جزء من منظومة حماية الديمقراطية في بلادنا، يخليك انت بقدرك، مش كي وقت بن علي وقتها. سامحني، معناتها وقتها وقت بن علي يا اخي. وقتها انت ممكن كنت معناها قدموا شويه، قدموا شويه، تحكيوا في امور جديه. لكن انا غالط معناها ما تحطش روحك في نفس المستوى. نحافظ على شوية في نفس المستوى. حافظ على شويه. لطفي لطفي. يا ولدي درجه اخلاقيه. حافظ على شويه. يا لطفي، حافظ على شويه. نقدر هو ننسى على رئيسكم ما يخرجش يستبله الشعب التونسي هكايا. باهي لطفي. الشعب هذا التونسي بعد ثورة، بعد الناس اللي ماتت، وهو تحكيوا على القدر. وهو وخير. ما كنتش نسخايلوا على الرئيس. والناس من الاول. انت ماكش عارف على روحك وين اصلا. لطفي. انت ماكش عارف على روحك وين. في بار حموده. لطفي. لطفي هي يظهر لي كيك. يا لطفي. يظهر لي كيك. اللغة نتاع والله العظيم وين. يا لطفي. مرزوقي تحكيوا نفس اللغه. مرزوقي. لطفي. يا مرزوقي. يا لطفي ياسي. هاي هاي، خلينا نقدم. هاي هكا هاي يزك. لطفي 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 لطفي، هاي عاد نرجعوا، هاي نقدموا تحكيوا امور جدية. هو فعل فتلتي. باهي لطفي، هي تفدليك هكا بالله، تفدليك هكا. عدي. فما تفدليك، فما تضيق. باهي لطفي. لطفي. حط روحك في وضع. كيفاش ترى خطاب.